السلام عليكم لي زامي. كيف ما شفنا في الفيديو اللي قبل كيفاش كنانستاليو لو لوجيسيال سيسيون كونتابيليتي ودرنا لا بروغراماسيون ديال لو بلون كونطابل ديالنا فيه. مازال مع الحصه ديال لا بروغراماسيون وغادي نكملوا ان شاء الله. في هاد الحصه هادية غادي نشوفوا كيفاش غادي نديروا لا كرياسيون ديال لي جورنال اوكسيليير ديالنا، يعني كيفاش كنديروا نكريو لي جورنال، يعني جورنال داشا، جورنال فون، جورنال بونك، جورنال ايموبيليزاسيون اي نيمبورت كيل لي نيمبورت كيل جورنال. دونك قبل من هادشي كامل شنو هي يعني الغايه، سي كوا لا ديستيناسيون ديال لا كرياسيون ديال هاد لي جورنال هادوما. هاد لي جورنال هادوما هما لي زوتي اللي كيساعدوا علينا لا جيستيون ديال ولا لورغانيزاسيون ديال لا كونطابيليتي ديالنا، بحيث ان لي زيكريتور كونطابل ديالنا كيكونوا بارفيتمون يعني اورغانيزي. وملي كنبغيو نقلبوا على واحد ليكريتور كونطابل اوتوماتيكمون كنمشيو للجورنال اللي هو كونسيرني وكنجبدوها، الوغ كو في امكاننا نخدموا مثلا يعني على واحد العدد من لي جورنال اللي هو قليل، مثلا نديرو جورنال داشا، جورنال فونت، جورنال دو بونك، جورنال او دي، جورنال كيس سون سوفيزون باش نديروا لا كونتابيليتي ديالنا. ولكن نقدروا نزيدوا دوطرو جورنو، نقدروا نزيدوا مثلا لي جورنو ديال لي زيفي دو كوميرس، لي جورنو ديال لو سول ديال تي في، نقدروا نزيدوا لي جورنو مثلا ديال لامبور، لي جورنو ديال ليكسبور، وبزاف ديال لي جورنو اللي نقدروا نزيدوهم. وهذا الشيء كامل على حساب لا كونتابيليتي ديالنا، يعني الا كان عندنا واحد لو نومبر يعني كبير ديال لي زيكريتور كونطابل، دونك il vaut mieux اننا يكون عندنا يعني واحد لا سيباراسيون في لي جورنو، باش هادشي هذا كيفاسيليتي علينا ملي كنبغيو نقلبوا مثلا على واحد ليكريتور كونطابل يعني في واحد دازت يعني عليها واحد لا بيريود ولا هذا، اننا نلقاوها يعني ما كنلقاوش يعني بزاف ديال لي زيكريتور كونطابل، جوستومون كندخلوا لو جورنال كونسيرني وكنلقاو يعني ليكريتور كونطابل اللي حنا كنقلبوا عليها. دونك على بركه الله غادي نحاولوا نشوفوا يعني لا كرياسيون ديال لي جورنو ديالنا منين كنبداو. دونك اول حاجه غادي ندير كنفتح لو فيشي ديالي اللي انا باغي ندير فيه لو جورنو. الا عقلتو كان سمينا لو فيشي ديالنا ام ا سي اللي هو هدايا. دونك كنجي الفيشي كندير اوفرير، من بعد كنختار البلاصه فين عندي اللي هو لو بيرو، لو بيرو بطبيعه الحال. كنجي هنا كنختار لو دوسي ديالي ام ا سي كندير ليه اوفرير. فوالا دونك بهاد لا مانيير هادي انا فتحت دابا لو فيشي كونطابل ديالي اللي غادي نخدم عليه. دونك اول حاجه كندير هنايا كنجي ليكون ستركتور. دونك كنمشي ليكون ستركتور كندير كود جورنو اي ابري. فوالا دونك انا عندي كيلكو جورنو هنا، علاش؟ لان ملي كنت كندير لا كرياسيون ديال لو جورنال ديال الانستالاسيون ديال اللوجيسيال ديالي ما درتش يعني مانيوال، خليتها يعني بارسيال، يعني انه تكون يعني اوتوماتيك، يعني تكون سميتو كيلكو تكون الانستالاسيون اوتوماتيك. دونك هو اوتوماتيك ما عطاني كيلكو جورنو، انا اللي عندي ما ندير بهم بطبيعه الحال. هاد لي جورنو غادي نمحيهم كاملين، الا لي روبورا نوفو ما غاديش يبغيو يتمحاو. دونك غادي نحاول نمحي مثلا جورنال اشا. دونك غادي ندير سيليكسيون سوبريمي. فوالا supprimer les éléments sélectionnés. غادي نجي جورنال بونك غادي ندير supprimer les éléments sélectionnés حتى هي بونك 2. فوالا دونك لي زو دي حتى هما فوالا ما غاديش يبغيو يتمحاو لي زو دي. دونك كندير لو جورنال دو فونت و لو جورنال ديال روبور نوفو سون ديجا يعني كريي في الانستالاسيون ديال لو لوجيسيال. دونك كيفاش كندير نكري لي جورنو ديالي؟ دونك غادي نجي اوتوماتيكمون غادي ندير كليك دروات، غادي ندير اجوتي ان نوفيل اليمون. فوالا كنجي لهنا كنختار لو تيب دو جورنال، سي كوا لو تيب دو جورنال اللي بغيت ندير. دونك كنختار لو تيب مثلا دو جورنال اشا، كندير لو كود ديالو اتيتر ديكزامبل غادي ندير ا سي اش، مثلا ا سي اش. فوالا كندير يعني سويتو في افكتي ان فونتيلاسيون اناليتيك سو جورنال، غادي ندير نو. فوالا لانتيتولي ديالو غادي ندير له اشا، جورنال اشا. غادي ندير سويفون. دونك souhaitez-vous valider ce journal et quitter l'assistant ou la valider ce journal pour en créer un nouveau. Donc on va créer d'autres journaux. Donc غادي نخلي valider ce code journal on crée un nouveau. Donc غادي ندير suivant. غادي نعاود نختار un autre journal. غادي نكري لو جورنال دو فونت، غادي نكليكي هنايا في لو تيب دو جورنال فونت. ابخي غادي ندير يعني واحد لو كود ديالو، غادي ندير مثلا في ان تي. سميت لو جورنال لانتيتولاسيون ديالو هي فونت. فوالا بهاد لا مانيير. دونك غادي ندير سويفون حتى هو. دونك غادي ندير فاليدي، غادي نخلي فاليدي سو جورنال ايكيتي
ما غاديش نكروشي فاليدي سو جورنال اي كيتي لاسيستون لانه غادي نخرج من لاسيستون، دونك انا مازال باغي نكريي دوطو جورنال بار لا ميم مانيير غادي نخلي فاليدي سو كود جورنال بوغ اون كريي ان نوفو. دونك غادي ندير سويفون، غادي نجي لهنا بطبيعه الحال غادي نختار لوتر جورنال، غادي ندوز نكريي لو جورنال دو مثلا ديال لي زيموبيليزاسيون. دونك غادي نختار لو جورنال مثلا اشا، غادي ندير هنايا لو كود ايموبيليزاسيون اي دوزيام مثلا، غادي نسميها ايموبيليزاسيون. فوالا ايموبيليزاسيون، لي زيموبيليزاسيون. غادي ندير حتى هي سويفون سويفون. فوالا دونك انا دابا كريت لو جورنال داشا، لو جورنال دو فونت، لو جورنال دي زيموبيليزاسيون. دابا غادي نعاود نكريي ان جورنال دو بنك. دونك لو جورنال كنجي لهنا كنختار جورنال تريزوروري. دونك بالنسبه لي زورنو ديال لا تريزوروري فوالا كنختار لو كود دو جورنال، غادي نختار مثلا جورنال الاول كاس. فوالا غادي نسميها كاس وغادي ندير سويفون. ولكن هذه المره ماشي بحال لي زوتر مانيير، هذه المره طلب مني ندخل لو كونت دو لا تريزوروري باسكو في لا تريزوروري كوم فو سافي يعني في البلان كونطابل ماروكان عندنا دو تيب دو تريزوروري، عندنا لا كاس او il y a plutôt اكثر من دو تيب، ولكن حنا اون سو كونفونسيون سور ولا سو كي يوتيليز بوكو سي لو كونت دو لا بنك اي دو لا كيس. دونك كيل تيب دو تريزوروري بغينا حنايا نكريو دابا، دونك خصني نعطيه لو كود. دونك غادي نكري دابا لا كيس اللي هي 51 61 كيف ما قلنا 4 0 51 61 4 0. علاش؟ لان لو بلون كونطابل ماروكان بالنسبه لنا حنا عندنا لو كونت سو كومبوز دو 8 شيفر، وفي لا بروغراماسيون ديالنا درنا 8 شيفر لو كونت كونطابل ديالنا، لو كونت جينيرال ديالنا درنا ليه 8 شيفر ملي كنا كنديروا لانستالاسيون ديال اللوجيسيال ديالنا. دونك هنايا كيقول لك واش بغيتي اون كونترول بارتي دو ريغليمون اونجستري ولا اون سونتراليزاسيون. بطبيعه الحال ما غاديش نختاروا اون سونتراليزاسيون. علاش؟ لان ملي كنختاروا اون سونتراليزاسيون شنو كيوقع؟ فاش كندوزوا واحد لوبيراسيون كونطابل ديالنا اوتوماتيكمون لا كونترول بارتي كتعطى اوتوماتيكمون باركيس، ولكن اون فان ديال لو موا، يعني توجور غادي نلقى لي كونترول بارتي ديالي اونجسترين مثلا في لا فان دو موا، يعني لو 30 او لو 31 دو شاك موا. دونك ساشون كو انا دوزت لوبيراسيون مثلا في لو 1 ولا في لو 2 في لو موا، دونك لا كونترول بارتي ديالها حتى خصها تكون في ميم دات. الوغ كو ملي كندير هاد السونتراليزاسيون هادشي اللي كيوقع. دابا شنو خصني ندير؟ خصني ندير اون كونترول بارتي دي ريغلومون اورجستري. دونك كنشوازي اون كونترول بارتي دي ريغلومون اورجستري وكندير. دونك ما بغيتش انا هنايا كيقول لك واش بغيتي لو رابروشمون، الا قلتي له بغيتي ان رابروشمون واش يعني بور سو جورنال ولا بور لو كونترول بارتي ولا شنو بغيتي. دونك هنايا ما غادي نخليها كوم سا، يعني با دو رابروشمون بور سو جورنال، ما بغيتش انا لو رابروشمون بونكير ديالي يكون. دونك غادي ندير سويفون. فوالا غادي ندير سويفون فاليدي سو جورنال او كليكي لاسيستون. سينو غادي نزيد نكري ان اوتر جورنال اللي هو لو جورنال دو لا بونك. دونك كنختار الميم تيب دو جورنال اللي هو تريزوروري، وهنايا كنعطيه لو كود هو بونك بي 4 سي ان كود لانتيتولي ديالو سي بونك بونك. فوالا دونك وكندير سويفون وكنختار حتى هو كيقول لي شحال هو لو نيميرو دو كونت ديال هاد لا تريزوروري اللي بغيتي دير. دونك هو 51 41 40 يعني 51 41 4 ديال الاصفار اللي هو لو كونت ديال لا بونك في البلان كونطابل ماروكان اون كونترول بارتي دي ريغلومون اورجستري. حتى هو ما غاديش تختاروا لا سونتراليزاسيون. دونك اي كوم سا جو في فيغ سويفون اي جو في فيغ اي جو في كروشي لا كاز فاليدي سو كود جورنال اي كيتي لاسيستون بور لو مومون. مازال دوطر جورنال ممكن ان نكريوهم، غادي نكتفيو بهذا القدر هذايا وغادي نديرو دابا فان. فوالا دونك ملي كندخل لو كود جورنال ديالي كنلقى راسي عندي لو جورنال ديالي اللي هو لو جورنال. فوالا دونك عندي لو جورنال اشا، لو جورنال بونك، لو جورنال كاس، جورنال ايموبيليزاسيون، les opérations diverses, le report à nouveau et journal de vente. دونك نقدر نكومونسي لا كونطابيليتي ديالي ابارتير ديال هاد لي جورنال هادوما حتى نوصل لدوطر جورنال وندير لهم لا كرياسيون ديالهم حتى هما ان شاء الله. دونك الا جيت بغيت نتاكد مثلا من لي جورنال اللي عندي، دونك كندخل هنايا ملي كنبغي ندوز لي زيكريتور كونطابل كنمشي للتريتمون كنختار مثلا يعني سيزي دي زيكريتور كونطابل. دونك عطاني هذا لو طابلو هذا. دونك هنايا مثلا شمن جورنال بغيت ندخل ليه اشا دو كيل موا، نختاروا مثلا لو موا جونفي مثلا. فوالا دونك هنايا كنكليكي اوكي. دونك هذا هو لو جورنال ديال لاشا ديالي كيف ما كتشوفوا. اذا كاين لو جورنال يعني بخي باش انني ندوز لي زيكريتور كونطابل ديالي. دونك نشوفوا لي زوتر جورنال كندير مثلا هنايا
اتاندغ ان جورنال، نمشي لجورنال اخر نشوفوا لو جورنال دو بونك اللي كرينا يعني فينالمون. دونك يعطيناه لو كود بي كيو. دونك لي كود خصك تحاول تعقل عليهم لانهم هما باش كنولي ندخل يعني لي جورنال ديالي ملي كنبغي ندير لا تيزي. دونك كيفاش كتبنا لي كود ديالنا، دونك كتبنا بي كيو. دونك جورنال جونفي حتى هو نديرو مثلا دابا اوكي فوالا. دونك فوالا ها لو جورنال ديالي هو واجد حتى هو. اذا كاين لو جورنال فوالا، يعني الجورنال ديال لا بنك يعني الي بخي باش هنا نديروا لا كونطابيلتي ديالنا. وهكا كنكونوا يعني وصلنا للنهايه ديال هذه الحلقه هذه. كنشكركم بزاف على المتابعه ديالنا، وما تنساوش تكليكيو جيم اي ابوني باش تبقاو يعني توصلوا بكل جديد ديال هاد القناه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.